واش الشباب كيديروا بخير؟ كلشي مزيان. المهم قبل ما يبدا الفيديو الدراري ديروا معكم واحد like، راه بزاف ديال الناس كيتفرجوا في الفيديوهات ما abonnés ما كيديروا like، كتستافدوا كتاخذوا المعلومة فابور، ما فيها باس تعملوا الفيديو واحد like واحد commentaire زوين فيه قليب ولا فيه اي سؤال، راه غنجاوبكم عليه في الفيديوهات الجايين ان شاء الله. ارانا ما بين الجو في المغرب والجو في كندا. اولا الجو في كندا صراحة كاين البرد، كاين واحد البرد اللي vraiment زعما قارس، كتكون توصل حتى ناقص 25 ناقص 20. شوف هنا كاين البرد، الا كنتي جاي لكندا عول على البرد، والحوايج اللي خاصك ديال البرد خاصك تشريهم من هنا، حيت كيكونوا الحوايج مخصصين مثلا l'hiver، الثلج، بزاف ديال الحوايج. الجو في المغرب كاينين مدن اللي فيهم الجو سخون، ماشي بحال مراكش يكون فيها الجو سخون، الصحراء، بزاف ديال المدن، وكاينين عاوتاني شي مدن اللي باردة في المغرب بحال افران، بحال دوك، المهم جوية الريف وداك الشيء. ولكن دابا حنا غنقارنوا. شوف الا كنتي انسان في الداخل في المغرب غتجيك واحد le choc ديال البرد، حيت ما كتكونش تشوف الا كان شي برد في المغرب راه ما كيكونش بحال هنا، تيكون برد خفيف، شتي هو العيبات تتلبس حوايج كتولي سخون. هنا تيكون البرد السم، يعني خاصك اولا تاخذ فيتامينات خاصة بالبرد. شنو هما الفيتامينات؟ اولا في اي دول ما كتكونش الشمس بزاف كيكون فيها البرد بزاف والثلج وداكشي، بحال النرويج، بحال كندا، بحال فنلندا، استراليا، بزاف ديال الدول خاصك يكون عندك واحد الفيتامين اللي هو vitamine D 3 ولا vitamine D simple. هذاك vitamine D هو اللي كيجي من الشمس، انت كتاخذو على شكل des comprimés، فهمتيني علاش؟ حيت انت ما يمكنش دابا تتعرض للشمس، وحبذا لو تمشي عند الطبيب ودير التحاليل ويعرفوا واش ناقص لك. حنا مثلا انت مغربي غيكون عندك vitamine D مزيان كنتي كتعرض للشمس، يعني خاصك تاخذ غير واحد ال complément alimentaire، غتلقاه هنا راه رخيص، هنا راه رخيص داكشي ديال فهمتي les compléments alimentaires رخاص وشي حاجة pure، غتاخذ تبقى تضرب منه حبه. ونقدر نوريكم واحد الشكل في اخر الفيديو، تقدر تضرب منه حبه وبيس. و vitamine C مزيان، علاش؟ حيت هنا في الاول غتروح، حتى انا تروحت، اي واحد كطرا عليه كيكون في واحد ال climat بحال changement de climat، فهمتيني؟ كتكون في السخونيه في المغرب شوية كتجي البرد، الجسم كيتشوكا، بحال كيتروح. وهنا لا الرواح ما شربتيش فيتامينات مزيانه بحال vitamine C والمغنيسيوم وفيتامينات مزيانه، راه يقدر الله يحفظ يسبب لك شي مرض خطير.